يو السلام عليكم الاخوان، تحية لكم، تحية للجميع. كما العادة فيديو جديد الخوت. عجبني هذا الاستاذ الاخر، هذا عجبني والله. قال له يا سي تبون والله راني عن بالي باللي راه ما عن بالكش واش صاير. وهذا le sentiment تاع كل مواطن، عن بالنا باللي راه ما عن بالكش، راهو الناس حتى يقولها لك بادب واحترام، يا سيد الرايس او على بالنا باللي راك ما عن بالكش، راك هكاك برك، روح منا روح منا، يقودوا فيك هكاك. عن بالو الشعب اللي قال له كي تجي ترسم ولا ترسم الاساتذة ادرس الملف، كاين اللي عنده l'ancienneté، كاين اللي عنده déjà من قبل، كان امور. فهو برك الاستاذ ده احنا عن بالنا باللي الاستاذ ما عن بالوش باللي اصل هذه القرارات اي مش باش تطبق. هذه c'est de la poudre aux yeux يا خويا العزيز، ما مدروسة لا والو باش يخرج عنوان كبير في الجورنال تبون يرسم الاساتذة وينوضوا يزغرطوا، وتخرج انت تقول له لا مش كيما ادرس، لا ندرس لا والو، انا يهمني العناوين الكبرى قبل la fin de l'année. زدنا الرواتب، زدنا المنحة، زدنا كذا، زدنا رسمنا الاساتذة، titre برك، والداخل واش كان؟ كرامة المواطن، كرامة الاستاذ، كرامة الطالب الجامعي، وهي grève. احنا ما يهمناش وش يطبق، يهمنا العنوان يكون مزين ومزوق ومليح ونقدموها هكا في حصص الرئيس يرسم كذا. وهادم اللي يهضروا ما نوريوهمش. وعلاه نوري الاساتذة هذوما؟ انا نروح نوري المخزن والتطبيع وذا اساتذة خير وهذا، علاه نوريهم؟ هاو مواطن جزائري في النشرة تاعك، خليه في النشرة ديك يمدوا المواطن تاعهم. لا انا نوري تاع الاخرين وهذا ما يهمنيش. فهذه ça fait très très mal au cœur. ربما فئة اخرى نزيدوا مكالمة، نزيدوا نحكيوا على فئة اخرى. يا اخي تفضل اخويا العزيز، تفضل مكالمة من فضلك. عبد الرحمن من خنشله، السلام عليكم خويا عبد الرحمن. السلام ورحمة الله، واش راك اخويا لطفي؟ لاباس سي عبد الرحمن، ان شاء الله تكون بصحة وعافيه. الحمد لله يا خويا، الحمد لله بارك الله. يا الحراقه، تقول الحراقه، الحراقه اللي راهو يحرق ب 70 مليون ما يسماش حراق. ها واش تسميه؟ تسميه شرابي وخرج. اسمع، يحرق ب 70 مليون ويروح لفرنسا يبيع الدخان ويرقد على الكرتون، راه ماهوش حراق هذا. والثاني حنا وعلاه؟ نتاعنا لاباس علينا وتحية تبون، وإذا اسمع امين تبون ونزيد امين ربي يعيشك. وحنا رانا لاباس علينا. والرابعة الرابعة انتم راكم، اسمع انتم راكم. الله يحفظك يا سي عبد. هي كمل برك على تبون، علاه انتم كمل، خليه ان شاء الله ما تقطعش، كمل يا سي عبد الرحمن في امانيك برك. قالوش الرابعة والخامسة ولا تقطع؟ هاي مازلنا نديروا الرابعة والخامسة والسادسه وتحية تبون ان شاء الله. وانتم قناة والجيش، والجيش ما تنساش الجيش يا سي عبد الرحمن، الجيش. روحوا واهدروا إيه؟ مروك واهدروا. شكرا لك، شكرا لك، شكرا. حنا قلت لك كمل يا اخوي نحسبوا معاك، نسيت الجيش وشنقريحه وتقول شكرا. صح، هو انا نفهم يا خويا عبد الرحمن لما تتهجم على المغاربية نفهمك والله، نفقل واش انا انسان التبون وانتم نهار كامل تقولوا لنا تبون ما دارش وما عم بالوش بكذا، نفهمك. اللي ما نفهمكش يا خويا عبد الرحمن علاه تتهجم على الحراق مسكين او يشراها ب 70 مليون ويروح يبيع الدخان، واش دار لك مسكين؟ انا تتهجم عليا يا لطفي يا الفتنة يا في معليش، c'est compréhensif، c'est normal. انت قال واش نساند انا هذا النظام وانتم تحكيوا لي على النظام، بصح المواطن اخوك صغير هذاك تسمى حتى هذاك تسمى حاقد عليه لانه الواقع المر خلاه يروح. نعم يشراها ب 70 مليون هو يبيع الدخان. صدقني يا اخوي العزيز، الدخان اللي يبيعهم في بارباس اضرب عليه 3 شهور يجيب هذيك ال 70 مليون. يا هو يا 70 مليون تاعك، هذا يقولوا له استثمار. 70 مليون اللي تحكي عليها هذيك يخدم كدا، دورها اورو واقسمها في وضع بالدخان يجيبها بالدخان، صدقني غير يكون sérieux يجيبها، يقولها لك من عندي يا سيدي. وبعد عام غير انسى، ولا كان داروا راقيها غير انسى 70 مليون هذيك يجي يصدقها يعاون بها المرضى دوكا اللي ما قدرش تبون يدير لهم سبيطار. صدقني يا خويا العزيز، نعرف ناس جاو حراقه والله يا خوتي ما يعرف يقرا كلمة، حرف تحطه في المتر وما يعرفش يقرا، الله غالب. عندي صديقي هاك جا كيما هاك الله غالب، رحت دخلت لدار وحرت. sérieux يوم يصلي ويخدم في ال marché وكذا، منا ومنا منا كريدي طوموبيل كذا، صبح سيد لا علينا. المهم برك تهجم علينا خويا، ما تتهجمش على هذوك الشباب بركة معليش الله يحفظك باش ما تربحش ذنوب برك. المهم ويجيك وحدك معليش ان شاء الله يزيدوا الثانية والثالثة، رانا مشنا في partie ضمه ولا رانا في coupe du monde اخويا العزيز، ان شاء الله يزيدوا الى ان تقوم الساعة ان شاء الله. ان شاء الله يدي كما نقولوا يعرش قد ما بقى بوتفليقه واكثر ان شاء الله، ان شاء الله. بس احنا نهضروا على الناس هادم الى متى يبقاو عايشين في هذا الضغط ويموتوا، واللي ما رماش روحه راهو حرق روحه بال l'essence، واللي ما حرقش روحه راهو يخمم غدوه كيف راح يركب في فلوكه، والاخر الاستاذ اللي قرا حياته كاملة ويخمم يعني راح يبقى كيما هكا مش مرسم وواقف ويدير في مسيره باش يطالب باش يقعد يترسم. واللي مرسم ويخلص كيما الخدامة تاع البلدية راهو ما يخلص ب4 شهور. هذا مرسم وكاصاي بالوراقي وما يخلصش. الى متى يا خالتي؟ والاخر طبيب يدخل يضربوه كما شفناه، والكليات الطب في اضراب. الى متى؟ 3 سنين ما زالت الناس طيش روحها من القنطرة وتقول دولة حقاره. احنا قلنا ça y est، زعما moi ما نطوروش، بصح كاين عدل. تحس انه الحمد لله، هاو يجتهد تبون، هاو في قسنطينه وفي عنابه وفي سطيف، هاو في ورقله وفي معسكر وفي بسكره. ما كان لا معسكر لا بسكره لا والو، ما كانوش خلاص. خرج داوي في المانيا ولا راح تركيا، كيش ما هكا كانش. كيف تحب الناس تشوف العدل وتشوف؟ ما زالت 3 سنين من بعد ناس ما تخلصش ب8 شهور. ما زالت 3 سنين من بعد فلايك تاع حراقه تهاجر كما قال خونا ب 70 مليون. معليش، امه تنحي حزمه وتقول له هاكا ولدي، خير من تقعد لهنا تصبح لي بالكاشيات. روح لهي بيع دخان وما تقعدليش لهنا، يا تضرب بموسى يضربوك بموس. الله غالب، c'est une réalité. وطبعا اللي مهني ولا بس به ماذا بيه تكمل كيما هكا الثانية والثالثة والرابعة والخامسة ان شاء الله، ويباطي ال record كي ميسي ان شاء الله، كي بوتفليقه يجيب السادسة ان شاء الله. وعلى لا مادام كاينين ناس راح دير la chaîne نهار صناديق الاقتراع. ام محمد من بريطانيا. السلام عليكم اخي. وعليكم السلام اختي العزيزه، مرحبا بك. اهلا اخي. اخي والله يعني لينا دقيقتين لكن نحاولوا نختصروا واش حبينا نقولوا. المغربية هي صح حقيقة يعني قناة وتسموها انتم قناة الشعب، لكن لازم تكون اسم على مسمى. اذا سموها الى قناة مغاربيه يعني تغطي المغرب العربي. انتم تتكلموا على تونس، تتكلموا على مصر، تتكلموا على، ولو انها مش في المغرب العربي لكن دولة عربيه، تتكلموا على الجزائر وهي اكثر، لكن عمركم ما تغطيتوا احداث صارت بالمغرب، الاحتجاجات تاع المعلمين الغير متعاقدين، الاحتجاجات ضد التطبيع، الاحتجاجات تاع غلاء المعيشه. هادو ما غطيتوهمش. كاس افريقيا جبناه في 2019 ما عملتولوش يوم وفتحتوا المجال للمواطنين باش يعبروا على فرحتهم، لا. لكن للمغرب فتحتوا اسبوع وانتم تتكلموا عليه، وكل اللي تشتغلوا في المغربية ولو مغربي يوجد هناك. هذا هو الاعلام، هذا هو الاعلام، تسميه هذا باعلام؟ لما تكون تغطوا كل الاحداث في كل الدول العربية تم تسموه باللي القناة المغربية نجحت. لكن حتى الان صح كاين مشاكل وانا معاكم، لكن لو حبذا لو تغطوا كل الاحداث في كل البلدان العربية وخاصة دول المغرب العربي، لان على بالكم باللي الشعب هناك راهو يعاني احداث. علاش وتقولوا حنا ونظم شعب ونتكلموا على المشاكل، ولا مهمتكم هي انها تضمير كل ما هو ينجز في الجزائر؟ صح كاين مشاكل، صح كاين نقائص، لكن كونوا حقانيين. ونعرفوك انت لطفي باغانيك الجريئه، فكن كن كن كما كنت ولا يغريك الدينار والدرهم المغربي. السلام عليكم. بارك الله فيك يا اختي، الله يحفظك وشكرا لك. وحنا نحترم رايك وخلي لك اكثر من 2 دقائق لان نحترم الراي الاخر. طبعا انا مشني راح ارد عليك باش ما نقولش وعلاه ترد عليهم وتقول لهم. بالنسبة la Coupe d'Afrique احنا غطيناها، وانا شخصيا درنا وحكينا على Coupe d'Afrique. بالنسبة لقناه الشعب ماناش نحن سمينا روحنا قناة الشعب، كانوا في المسيرات يقولوا قناة الشعب، ماش نحن اخلاها يا اختي. والله يعني jamais سمعت مسؤول قال سميوها قناة الشعب، الشعب هو اللي سماها قناة الشعب. بالنسبة للمواضيع كما قلتي انت c'est vrai، وعلاها يعني تونس c'est vrai ما نغطيوهاش كيما مثلا vraiment مغاربيه. يا خالتي راهي كون جيتي تعلمي راهي الناس تقطع في لحمها وباش تجتهد وتمد قناه. عمي قناة c'est très lourd. قناة يا خالتي كاينين في الجزائر تخطيهم الدولة يضيعوا. قناة باش تحل قناة خاصة في اوروبا بالمقاييس والمعايير و les impôts et cetera راهي c'est impossible، impossible، surtout كون ما تستعملش الاشهار وهذيك راهي حاجة خيالية خالتي. يعني هذه القناة كل ما هوش معاها ربي سبحانه والله تحبس غدوه، ولا حبست عندها مش 11 سنه، راهي فضت في عامها الاول. c'est impossible théoriquement، تحط ورقة وستيلو تحسبها تلقاها impossible، كل ما يوقفش معاها ولا كل ما يدعيش معاها واحد ولا متوكل على البركة تاع ربي ورحمة ربي. اما قلت لك باش عندنا احنا يعني مكاتب في تونس ومكاتب في ليبيا ومكاتب في المغرب، c'est pratiquement impossible. الشيء اللي يدير والله كون جيتي تعلمي يعني l'engagement تاع الناس اللي يخدموا في المغاربيه، c'est des militants، c'est ناس يخدم فيها بقلبه. Sinon واحد ما يقدر اما بالنسبة لموضوعك، نعم، المواضيع طرق اليه اللي حكيت عليهم، كل التطبيع، الزيارة هذيك كل، ربما ما تحطيش في الحصص الخاصين، لانه انا حصة تاعي غير على الجزائر، فظهرت لك ان لطفي يحكي غير على الجزائر، وانما في الحصص الاخرين صدقيني يتكلموا، كان من تما يبعثوا ويجيو نشطاء معارضين من المغرب يشاركوا لهنا ويجيبوا حايد مؤيدين للنظام تاعهم ويطيحوا على بعضهم. ربما روحي في اليوتيوب تلقاي هذا النوع من الحصص. يد واحدة ما تصفقش. يعني فوقك تشوفي في المغاربية راه يسمى شيء، يعني ماشي حاب نقلل منها، ولكن والله راهو الناس صدقيني غير المسؤولين تاع القناة ينحيوها من لحمهم باش يقدموا هذه الرسالة لهذا الشعب ولهذا الشعوب en général. صدقيني c'est pas donné، c'est pas facile و c'est pas الدينار المغربي، والله ما يوكل، tout ce qui est دينار ما يوكل.